بسم الله، هنشوف السلكت في برنامج الجيم. ممكن ابسط حاجه عندي ان انا اعمل ريكتانجل، وانا اختار مود بتاعه ان انا اعمل ريكتانجل على جزء معين اهوت، واقدر اكبر واصغر زي ما انا عايز، وممكن ارسم دايره بالشكل دوت. طبعا واحده فيهم متعامله فبتلغي التانيه، يعني لو جيت رسمت دايره بتلغي الاولانيه او مستطيل بيلغي اللي قبليها. ممكن اقول له انا عايز احط لي دي مع دي، يعني اضيفها بالشكل دوت، يبقى انا كده عندي الاتنين سيلكت. او اقول له انا عايز اطرح لي ده من دوت، تمام، فطرح الجزء الجديد من اللي موجود فعلا، تمام، بقى هو ده السيلكت بتاعي. او اقول له انا عايز الحاجه المشتركه بس، يعني انا هعمل سيلكت اهوت، هات لي الجزء المشترك بس هو اللي بقى معمول عليه سيلكت، تمام. فدي ادوات مساعده للموضوع سيلكت. وانا دلوقتي لما بعمل سيلكت اقدر اخده كوبي كنترول سي، واجي في اي مكان تاني واقول له كنترول في، ويبقى معايا الشكل اقدر انقله زي ما انا عايز، تمام. فدي ادوات مساعده. وعندي هنا ده فري سيلكت، ابدا اعمل سيلكت على اي جزء انا عايزه، ولما اخلص خالص اقفل وابدا اخد كوبي بيست زي ما انا عايز. هنا بيعمل لي سيلكت على جزء معين اهو بالشكل دوت، عن طريق الالوان اللي قريبه من بعض، واقدر اكبر كميه الالوان الموجوده. يعني اقول اهوت ولما ادوس على نفس النقطة هتلاقي خد مساحة أكبر، أو أقول له أنا عايز عن طريق لون، يعني عايز كل الأسود اللي موجود في اللوحة ديت، أو كل الأحمر اللي موجود في اللوحة ديت، تمام. ممكن أكبر الدرجة بتاعتها، يعني أقول له كبر لي شوية، تمام. طيب ممكن أقول له أنا عايز حاجة اسمها فور جاون سيلكت، دي عبارة عن إيه؟ خلينا نيجي من سيلكت هنا أقول له أنا مش عايز سيلكت خالص، وأختار ديت فور جراوند سيلكت، اعلم مثلا على الجزء دوت، تمام. واجي اعمل كأن انا برسم حاجه كده، الجزء اللي انا برسمه هو ده اللي مش هياخد اللون، والباقي كله هياخد لون ازرق، تمام. فدي بتبقى حاجه مساعده ان انا اخلي تركيز الصوره على جزء معين والجزء التاني يبقى واخد لون، تمام. لو عايز اعمل تراجع بقول فايل ريفرت، اروح لاغي كل الشغل اللي احنا عملناه بالشكل دوت. وبلاقي عندنا سيلكت، ممكن اقول له انا مش عايز سيلكت خالص، الغي السيلكت، او اقول له انا عايز انفيرت اعكاس للسيلكت. كده عمل لي سيلكت على كل جزء ما عدا الجزء اللي انا كنت معلم عليه الاول، تمام. او باي كولر زي ما احنا شفناه من شويه، او كبر لي السيلكت بتاعي، تمام. فدي ادوات برضو كويسه قوي في عمل سيلكت.